الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله. نستفتح القول بسم الله خالقنا سبحانه منشئ الأشياء من عدم. نستفتح القول بسم الله خالقنا سبحانه منشئ الأشياء من عدم. رب العباد وهاديهم ورازقهم الواحد الفرد جم الفضل والنعم. نستفتح القول بسم الله خالقنا سبحانه منشئ الأشياء من عدم. يا من إذا شاء شيئا قال كن فإذا ذاك المراد لباري الخلق من عدم. نستفتح القول بسم الله خالقنا سبحانه منشئ الأشياء من عدم. يا من تكفل للمظلوم ينصره من ظالم شره في ظلمه نهم. نستفتح القول بسم الله خالقنا سبحانه منشئ الأشياء من عدم. يا ربنا اغفر لنا آثامنا وقنا شر الأعادي من بد ومنتقم. نستفتح القول بسم الله خالقنا سبحانه منشئ الأشياء من عدم. ووالدينا وأهلينا وجيرتنا والمؤمنين من الأغراب والعجم. نستفتح القول بسم الله خالقنا سبحانه منشئ الأشياء من عدم. الحمد لله والشكر لله كثيرا دائم دوام دائم دوام. الحمد لله والشكر لله كثيرا دائم دوام دائم دوام. الحمد لله العلي الحكام بين العباد الله حاكم. الحمد لله والشكر لله كثيرا دائم دوام دائم دوام. رسول أرزاق بين الأمم من فائض جوده والمكارم. الحمد لله والشكر لله كثيرا دائم دوام دائم دوام. لك الحمد كل الحمد يا من لك الحمد لك الحمد ما هب النسيم لك الحمد لك الحمد كم أنقذتنا من مصيبات وجنبتنا من مهلك فلك الحمد يا حي يا قيوم. لك الحمد كما أولاي
تنا من كرامات لك الحمد كما عافي تجسما لك الحمد لك الحمد كم من نعمة قد أدمتها علينا فلم نشكر لها فلك الحمد يا حي يا قيوم لك الحمد يا منان في كل حالات بكل لسان لا يزال لك الحمد لك الحمد عد القط والرمل والحصى وأضعفها رب البرايا لك الحمد يا حي يا قيوم لك الحمد إذ خصاي تنا ورفعتنا بأحمد خير الخلق ضرا لك الحمد لك الحمد دين الحق أبداه للملا وبلغ بالمأمور منك لك الحمد يا حي يا قيوم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم سلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد في كل وقت نوان وحنا في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم يا ربنا لك الحمد ولك الشكر على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة ولك الحمد على نعمة الإيمان وكفى بها نعمة ولك الحمد على نعمة الإحسان وكفى بها نعمة ولك الحمد على نعمة القرآن والحبيب محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم الذي أخرجتنا به من الظلمات إلى النور وكفى بهما نعمة ونسألك اللهم حسن الخاتمة صل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله في الأولي وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله في الآخرين وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله في الملأ الأعلى إلى يوم الدين صلاة تحسن بها الأخلاق وتيسر بها الأرزاق وتدفع بها المشاق وتملأ بها الآفاق من يوم خلقت الدنيا إلى يوم التلاق برحمة منك يا عزيز يا خلاق وارزقنا شفاعته ومرافقته في الفردوس الأعلى في جنة النعيم يا رب العالمين وبنية الأرسال نسأل الله تعالى أن يجعل في موقفنا هذا الخير والبركة وأن يبارك لهم وفيهم وعليهم ويندم سرورهم وأن يؤلف بين قلوبهم وأن يخرج من نسلهم النسل الصالح والولد الصالح ورحمة بها لنا ولكم الوالدين مع والديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المؤمنين كافة ثم إلى روح رسول الله وآله الطيبين الطاهرين الفاتحة فاتحة
أعيدها نصرا وعزا وتأييدا وتمكينا للإسلام والمسلمين جاهدين في سبيل الله في الخير والجبهات ولأهلنا وإخواننا في فلسطين وغزة خاصة يا رب العالمين. اللهم يا من أنت على كل شيء قدير نشكو إليك ضعف قوته وقلة حيلته وهوانه على الناس يا رب العالمين. أنت رب المستضعفين إلى من تكلهم إلى بعيد نتجهمهم إلى عدو من أفتوا أمرهم. اللهم اجعلهم في أمانك وضمانك وإحسانك وتوفيقك ورزقك ونصرك وعزك وحفظك إنك أنت خير حافظ وأنت أرحم الراحمين. عجل لهم يا رب الفرج واجعل لهم من لدنك مخرج وعجل بزوال الصهاينة المعتدي ومن تخالف وتعاون وتآمر معهم من العرب والعجم والمنافقين والخائنين والعملاء أجمعين. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وأفشل مخططاتهم واجعل بأسهم بينهم شديد. اضرب الظالمين بالظالمين وأخرج الإسلام والمسلمين من أمهم وجورهم وقيدهم ومكرهم سالمين ظالمين لا فاقدين ولا مفقودين ولا فاتنين ولا مفتونين يا ذا الجلال والكمال والإكرام. وبسر أسرار سورة الفاتحة والإخلاص اقرأوها جميعا بتأمل وإخلاص يرحمني ويرحمكم الله. أحسن الله لنا وليكم رحم الله والدينا ووالديكم والدينا صلى الله وسلم عليه وعلى آله يا سميع اغفر للجميع. I'm gonna have it.